أمي لا أذكرها. اللي أذكره شكل امرأة تساقط شعرها بمرض السرطان. أحاول أسترجع هذا الوجه ماني قادر. طبعا أنا توفيت وأنا عمري 6 سنوات تقريبا. واحاول اثبت شيء ما هو بمثبوت، واحاول اهرب وانت موجود في أقول آه يمه، آه يمه، السكوت اللي على ذرات قبرك من يلمه. أذكرك صوت ورا الحزن القديم، المطر لا غاب قلتي يا ندامة، والمطر لا هل قلتي يا كريم، والله إن الغيم يمه بعد ما غبتي يتيم.